هل يمكنك تخيل أن الشرايين التي توفر الأكسجين لأعضائك تعاني من هذه الضرر؟ وهل يمكن أن تتسبب هذه التراكمات الضارة في نوبة قلبية مفاجئة أو سكتة دماغية تؤدي إلى فقدان أحبائنا بكثرة؟ احرص على حماية نفسك ولا تتجاهل الوعي، وكن مسؤولاً في الحفاظ على صحتك. ما الذي يحدث بالضبط في جسمك؟ يجب أن تدرك أن نمط الحياة غير الصحي يفتح الباب أمام تصلب الشرايين، وهذا يزيد من خطر الإصابة بأزمة قلبية وسكتة دماغية. دعونا نستمع إلى ما قاله البروفيسور الألماني إرنست فاينغ، وهو كبير أطباء جراحة الأوعية الدموية، حول تأثير نمط الحياة غير الصحي. يمكنك أن تعتبر هذا اختباراً لنفسك لمعرفة ما إذا كانت هناك أي انسدادات في الشرايين. أحد الأمور الرئيسية هو الإفراط في تناول الطعام، خاصة الوجبات الجاهزة والغنية بالدهون. في هذا السياق نتحدث عن الأطعمة والوجبات الجاهزة التي تحتوي على كميات كبيرة من السكر الأبيض والدقيق الأبيض، بالإضافة إلى المواد الحافظة والأصباغ والملونات. هنا نتحدث عن المواد الكيميائية التي تؤثر سلباً على جهاز المناعة والصحة بشكل حاد. بالإضافة إلى ذلك، تناول الأطعمة الغنية بالدهون المتحولة، وخاصة استخدام الزيوت المهدرجة، يعتبر عاملاً رئيسياً يؤدي إلى انسداد الشرايين. هذه الانسدادات يمكن أن تتسبب في تدمير الصحة بشكل حرفي. ثانياً، هل تعاني من نشاط بدني ضعيف؟ إذن فقد تكون عرضة لانسداد الشرايين. للأسف نعيش في زمن يتسم بقلة الحركة والكسل والخمول، ونفتقر إلى ممارسة الرياضة بوعي، وهذا يعد أحد الأسباب الرئيسية التي تؤدي إلى انسداد الشرايين. بالإضافة إلى ذلك، يمكن أن يؤدي ارتفاع ضغط الدم إلى مشاكل صحية، ومن المؤسف أن الزيادة في الوزن أو السمنة قد تكون سبباً لارتفاع ضغط الدم. ونتحدث الآن عن أهمية ممارسة النشاط البدني وتجنب التدخين، بالإضافة إلى تقليل استهلاك الملح. فإضافة كميات كبيرة من الملح في النظام الغذائي يمكن أن يؤدي إلى احتباس السوائل في الجسم، مما يسبب ارتفاع ضغط الدم. بالإضافة إلى ذلك، يلعب نقص البوتاسيوم في النظام الغذائي دوراً في ارتفاع ضغط الدم، فالبوتاسيوم يساعد في توازن مستوى الصوديوم في الخلايا، وعندما لا يتم تناول كمية كافية من البوتاسيوم أو تخزينه، فإن ذلك يؤدي إلى تراكم كمية كبيرة جداً من الصوديوم. بالنسبة لمستوى السكر في الدم، ينصح بشدة بتضمين الأوراق الخضراء والعصائر الخضراء في النظام الغذائي بشكل منتظم كجزء من نمط حياة صحي، ويعتبر تناول الطعام بشكل مستمر وعدم التوقف عن الأكل وعملية المضغ المستمرة على مدار الساعة هما السبب الرئيسي لارتفاع مستوى السكر في الدم. ومن المؤسف للغاية أن هذه الظاهرة منتشرة بشكل لا يصدق في مجتمعاتنا العربية، حيث يتعب عملية المضغ المستمر ويؤثر على وظيفة البنكرياس، مما يؤدي إلى ارتفاع مستمر في مستوى سكر الدم. بالإضافة إلى ذلك، هناك بعض المشروبات الصحية التي يمكن أن تساعد في ضبط مستوى سكر الدم مثل القرفة، ومن الصعب على الكثيرين استبدال تلك المشروبات الضارة مثل المشروبات الغازية والمشروبات الصناعية المحلاة بكميات هائلة من السكر، والتي تحتوي على مواد حافظة وملونات وأصباغ ضارة بصحة الإنسان. على سبيل المثال، يعتبر البدانة عاملاً خطيراً يزيد من خطر تصلب الشرايين، وينصح بشدة الأشخاص الذين يعانون من البدانة بضرورة خفض الوزن. ويجب اتباع نظام غذائي متوازن يشمل زيادة تناول الفواكه والخضروات ومنتجات الحبوب الصحية، والاستمرار في ممارسة الرياضة.
يجب أيضاً الإشارة إلى بعض العادات الغذائية المهمة، كما يؤكد الدكتور مازن السقا استشاري التغذية العلاجية. عند تناول الفواكه يجب أن يكون ذلك قبل الوجبة الغذائية بمدة لا تقل عن 2 ساعة. ومن الخطأ الشائع تناول الفواكه بعد تناول وجبة الغداء، فهذا يؤدي إلى التخمر وزيادة مستوى سكر الدم بشكل غير مقبول. تعتبر تصلب الشرايين حالة مرضية تتسبب في فقدان المرونة للشرايين، حيث تصبح أكثر سمكاً وتضيقاً وتصلباً. عندما يتراكم الكوليسترول والدهون على شكل ترسبات على جدران الشرايين، يحدث انسداد يعيق تدفق الدم ويؤدي إلى ضيق الشريان وفقدان مرونته. ومن بين المواد الطبيعية التي ينبغي تضمينها في النظام الغذائي بشكل مستمر هو المكسرات مثل الجوز، حيث تحتوي على نسبة عالية من المغنيسيوم الذي يساهم في تقليل تراكم الترسبات في الشرايين. بالإضافة إلى ذلك، يحتوي الجوز على الأحماض الدهنية أوميغا 3 التي تساهم في مكافحة تراكم الكوليسترول الضار. أما بالنسبة للبروكلي فإنه يعمل على تنقية الدم وإزالة السموم الطبيعية من الجسم، وبفضل احتوائه على الألياف الصحية يساعد البروكلي في خفض ضغط الدم وتقليل خطر تمزق الشرايين. أضف زيت الزيتون إلى نظامك الغذائي كعلاج فعال لمشاكل الكوليسترول الضار. يحتوي زيت الزيتون على مضادات الأكسدة والأحماض الدهنية غير المشبعة، ويوفر نظاماً صحياً للدورة الدموية. قم بإضافة كوب من الشاي الأخضر إلى نظامك الغذائي بانتظام، حيث يعمل على تنظيف الشرايين بشكل مستمر. كن واعياً عند تناول الطعام وممارسة التمارين الرياضية. يجب الحصول على ساعات كافية من النوم والراحة. هذه هي منظومة الصحة، ويجب أن تدرك أن الصحة لا تأتي من جزء واحد، بل هي نظام حياة. يجب أن تستمر على هذا النهج طوال سنوات حياتك. نحن نمتلك المعرفة والخبرة، وهدفنا هو توفير نظام غذائي شامل يعود بالفائدة على البشرية في كل مكان. يمكن لكل فرد استفادة أكبر إذا كان واعياً للمعلومات التي نقدمها والسعي للوصول إليها. منذ الأزل اعتبر العلماء والأطباء الطبيعة هي الأمة الأولى للبشر، حيث توفر لهم الملاذ الأخير. شعارنا هو التحول من الاعتماد على الدواء إلى الاعتماد على الغذاء، فقد تتمكن أجسامنا من النجاة من الأمراض التي تسببها الجراثيم، ولكنها قد تواجه صعوبة في التصدي للأمراض التي تنشأ عن التخمة وسوء التغذية الحديثة. أساليب المطاحن ومعامل تجهيز الأغذية والأدوية التي تم تطويرها بواسطة التقدم العلمي لخدمة البشرية وإنقاذها من الألم والمعاناة، تم تحويلها بواسطة المصانع والمتاجر إلى وسائل لاستغلال المال، وأصبحت تستخدم في أمور ذات فائدة وأمور غير فعالة، مما أدى إلى ضعف المناعة والفعالية في أجسامنا. هناك العديد من النباتات في الطبيعة تحتوي على الغذاء والدواء والشفاء، ويمكن لكل شخص زيادة معرفته وتعزيز صحته وسلامته من خلال استكشافها والاعتماد عليها. وبهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو من قناة صحتك أفضل. نأمل أن يكون هذا الفيديو مفيداً لكم، ولا تترددوا في مشاركته مع أصدقائكم وعائلتكم. وشكراً على المشاهدة، ونتطلع إلى لقائكم في الفيديوهات القادمة.